معزز سامعین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے آپ تمامی حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے اور اللہ کریم سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی آپ تمامی حضرات کو ہمیشہ خوش رکھے، شاد و آباد رکھے۔ پیارے دوستو، اگر آپ نے یہ ویڈیو دیکھنا شروع کر دیا ہے تو آپ بہت ہی مقدر والے ہیں، آپ بہت ہی خوش نصیب ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی ہر کسی انسان کو اسلامک ویڈیو دیکھنے کی توفیق نہیں دیتا اور نہ ہی کسی کو اسلامک ویڈیو سننے کی توفیق عطا فرماتا ہے۔ پیارے ناظرین اکرام، آپ بہت ہی خوش نصیب اور بہت ہی مقدر والے ہیں۔ آپ کو جتنا اپنی قسمت پر ناز کیا جائے کم ہی کم ہے۔ پیارے دوستو، ویڈیو میں شروع ہونے سے پہلے آپ سے درخواست ہے کہ آپ چینل پر نئے ہیں تو ضرور سبسکرائب کریں۔ پیارے بھائیو، آج ہم جو یہ ویڈیو لے کر حاضر ہیں، اس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ رزق میں برکت کا خاص وظیفہ، رزق میں برکت کی دعا، جس سے آپ کے رزق میں خوب برکتیں ہونا شروع ہو جائیں گی۔ آپ کے اوپر قرض ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو قرض سے رہائی عطا فرمائے گا۔ آپ کے رزق میں، آپ کے کاروبار میں، آپ کی روزی میں، آپ کی تمام کاروبار میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس دعا کی برکت سے خوب برکتی عطا فرمائے گا۔ اگر آپ کے پیسے میں برکت نہیں ہے تو آپ کے پیسے میں، دولت میں خوب برکت ہونے لگے گی۔ اگر آپ کا کام کاج اچھے سے نہیں چلتا ہے تو آپ کا کاروبار بھی اچھے سے چلنے لگے گا۔ اگر آپ کا بزنس اچھے سے نہیں چلتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اس دعا کی برکت سے آپ کے رزق میں بھی، آپ کے کاروبار میں بھی، آپ کے بزنس میں بھی خوب فائدہ ہونا شروع ہو جائے گا۔ پیارے ناظرین اکرام، آپ کو کرنا کیا ہے؟ صرف صبح میں آپ کو 3 مرتبہ آپ کو سورہ اخلاص اور سورہ فلق اور سورہ ناس کی تلاوت کرنی ہے، 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ۔ اگر آپ تلاوت نہیں کر سکتے ہیں تو ہم آپ کو اس ویڈیو میں آخر میں سنائیں گے، آپ اس کو سن سکتے ہیں۔ اگر آپ کے کاروبار میں برکت نہیں ہے، آپ کے رزق میں برکت نہیں ہے، تو آپ اپنے گھر میں، مکان میں اس کو، ویڈیو کو فون میں چلا کر رکھ دیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کی تمام دقتیں، آپ کی تمام پریشانیاں اللہ کے فضل و کرم سے دور ہو جائیں گی۔ آئیے سنتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔
قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق
ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. शेयर कमेंट ज़रूर करें और जवाब सलाम का ज़रूर लिखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।